فد جاي سنگين وبسرعة، لان عندي مراجعين هواية بالعيادة. كلافورين. اشوفك ما سلمت علينا من دخلت. مخبوص مخبوص حقك دكتور مدلول. العفو، ما شفتك شوي مخبوص. السلام عليكم. وعليكم السلام. عفو، مضمد مدلول، لا لا، دكتور مدلول، هاي الدواء مال المعدة. المن تريده؟ لام خطيبتي. بابا، شنو هالتخلف هذا؟ انا اذا ما اشوفها ما اقدر اكتب لها اي دواء، يعني المعاينة حتى اقدر اوصف. بعدين هو دول المعدة واحد اثنين، انا بس اللي حافظهن على الغيب 17، 18، 27. جرامايسين، اسبيسيمايسين، مايسين، دارسين، بيارسي، شنو؟ نايسين. يعني نلعب احنا، نلعب. المن تريده؟